تجربة رائعة، تجربة لا تنسى. استمتعنا وسمعنا أصوات مواهب عربية كبيرة، نتمنى لهم كلهم التوفيق. مستمتعة مع أحمد ونصيف، قاعد نقضي أيام حلوة ممتعة إن شاء الله. يا رب الله يديمها علينا، ويا رب نكون قدمنا برنامج استمتع فيه المشاهد العربي وبس. هل برنامج The Voice هيك غير لك نظرتك لكيف تسمع الاصوات؟ ذوقك الموسيقي تغير من بعد هالبرنامج؟ لا صراحة، يعني أنا يمكن خلاني أكون مستمعة قوية أكثر، لأنه بمرحلة ال blinds أنت تسمع ما تشوف، فلازم تركز كلش زين شوكت تلف الكرسي. فمتعة The Voice بهاي ال games اللي مسوي لنا اياها. اذا رحمه اليوم بدها تقدم على The Voice، شو الاغنية اللي بتختاري هيك تطلي فيها على لجنة الحكم؟ Wow، كنت حختار شيء لجورج وسوف صراحة أكيد.